اخذله، فيتامين اخذله، وغط بنومه عدله، وغط بنومه عدله. غمض عينه وبدت تحشيش، غفلها وموت الدوشيش. كل يوم بحلم وتورط بورطه، بحلم وتورط بورطه، يفز ويلقى روحه عاشت اللقطه، روحه عاشت اللقطه. كل يوم بحلم وتورط بورطه، يفز ويلقى روحه عاشت اللقطه. مدري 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 سوى بالزلمه، خلى خارج الخدمه. طاح حبة منى وقلب فيتامين، طاح حبة منى ومقلب فيتامين، فيتامين اخذ له وغط بنومه عدله، فيتامين اخذ له غط بنومه عدله. حط العاطلة زينة، حط العاطلة زينة، وفوق ما فتح عينه، ما فتح عينه. ما يدري الحبة جت منين، تعال اسمع شخير الزين. تصنيف وضحك وقت الحلم خلصان، ضحك وقت الحلم خلصان، وابن الاخ بس حاير لي بالنسوان، بس حاير لي بالنسوان. تصنيف وضحك وقت الحلم خلصان، وابن الاخ بس حاير لي بالنسوان. بدر ايش سوى بالزلمه خلاه خارج الخدمه، طاح حبة منى ومقلب فيتامين، طاح حبة منى ومقلب فيتامين، فيتامين اخذ له وغط بنومه عدله. فيتامين اخذ له غط بنومه عدله. اي ما تفهمني ايش بيك نقضان، والنوى جاني وقت الغروب. أنا طول حياتي نقضان، من يوم شفتش لحد هاي اللحظة تعبان مريض مفاصلي هاجت علي، بعد شوية ظل ونن الليل كله، يا يدري بحالي يا اللي يسأل علي. يا يابي انتو الزلم حرم زاده، والمفاصلة توجع والليل كله يونن عليه، ما يقعد ببيته ويهجع. تاكلون حصو اوكلكم لو سبويس، عندي شغله وطلعت على باب الله. صدق ذكرتني هذا صديقك جاسم، من رحت عليه الصبح لقى شغله اللي بنا سامي ما لقى. اخي جاسم شريط مو رحت له 3 ساعات واقف بالشارع ظليت وين. إيه ما اجى على الموعد، بس هو عنده مشاكل هوايه الله يساعده. هو من خابرك من الصبح وشلشك وشلش البيت كله، غير يجي على الموعد. هو ليش يقدر يخلص حاله يفرغ حاله من هاي مرته ثابرته ثبيره. أنا أول مرة أسمع هيك علاقة بين الزوجين، ولحد هسه زواجهم مستمر. ليش هو يقدر؟ وهي هسه تركض وراه، هو مش دبه بالشماعيه قال هاي مخبله، طلعت من الشماعيه الملعونه تقول صل، وهسه تفتر وراه تريد ذبه بالسجن، مو بس بالسجن ذبه وين المخابي ام كانه. أقول لك أنت تحكي الصدق ولا تشاقه؟ مسكين جاسم شريط، لازم اوقف وياه اساعده، لان هاي المحنه اللي مرت عليه ما مر على بني ادم، مرة وخبله. لا تكتك. هسه اجي اصلحها. هسه هم اوديها الفيتر يطلب مني ذاك السعر لو يبسطني. اسبانه 12. ما نحكي اسبانه 12. لا صدق صارت هي كلك بكلك. هاي الغرف الماليزيه. والله اقول لك لا والله. يسوي خل اشوف ابوي ايش سوى. خل اخابره. اجس النبض مالته. هلا بالمراهق ابو البواري، شلون تضربني بوري؟ ما جيت الموعد؟ لا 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 لا، اصلا هاي الشغلة مال المراهقين. يعني اكو واحد يخلي حبيبه منتظر بالشارع؟ ها ابو صلعه؟ جيت وروح ابوي جيت، وحتى الكسوف راح وانا ضال انتظرت الكسوف وهو راح، وانا نص ساعة واقف لك بالشارع وانت ما جيتي. اصلا قلبي ظل يتشكشك عليك تشك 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 وروح ابوي. اي انا جيت ورا الكسوف ب 45 دقيقة و50 من الثانية. شلون؟ يعني صديقك اهم من حبيبتك؟ انت تحبني. مو معقول، ليش هيك حالي حبيبي ابو صلعه؟ هذا الرجال ليش من يجي التليفون ياخذ زاوية على صفحة ويقوم يتبسبس ويا روحه؟ اذا اكو انه بالموضوع. يا يابا يا ابويا، هاي ضحكتك تسطر الواحد سطر. انا كلش اسف، اجى علي صديقي ورحت وياه، بس شنو خل نحدد موعد جديد حتى اشوفك يا بعد روحي. شلون؟ لا ما اقدر حياتي، لا لا. اي okay، بس بشرط حبيبي تجي لابس الباروكه مالتك، لان انا كلش بمبونيه واخاف يشوفون العالم يقولون بحاي تمشي ويا ابوها. okay حبيبي، ها اوقف خل اقول لك. باوع الك مهله بس باكر. okay؟ شو القضية بس باكر؟ اعطيني عطوه 3 ايام ولا يهمك، بس باكر بس باكر، موش بوسطيجه، البس 14 بوسطيجه على مودك يا بعد روحي. اي حبيبي، ايش وقت ما اشوفك لابس البوستيجه وتروح وتجي من يم الكشك، ذاك الوقت اخابرك ونتواعد. اي حبيبي، okay صار، bye bye. هذا ابوي ذاك مش حتيبه، قلبه هالقد وترى قام يرجف. هذا شو راح اسوي؟ راح اخذ من عنده كارتات واسحب من عنده فلوس، شو راح اسوي؟ المراهق انت تحبني، bye bye bye. مو معقول اكو واحد يحب سامي. هالمرة مستحيل ما اروح الموعد، واذا اتصلت وحددت المكان اروح له، مو بس اروح له، ما فارقه نهائيا، وانتظرها حتى لو اجيب لي بطانيه وانام بالشارع، بس انتظرها. هي بس ضحكتها كفاية. هاي منو خابرك؟ هذا واحد غلطان بالرقم. لعد شو المكالمة طولت؟ مو هو يلح، اقول له روح هو يلح، يعني تعرفين غلطان بالرقم. هلا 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 يا مو. هلا عيوني. يلا يلا. زيديني عشقا زيديني. يابا. يا احلى نوبات جنون. هلا ياب. هلا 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 زيديني. شوف هيك. شنو الغرور يا هذا؟ زيديني عشقا. شنو صاير حبك شي؟ شنو؟ لا هيك مو يمك، بس اشوف وجهك صاير وردي. اي وانا شنو صرت النمر الوردي. ليش الساعة مريض؟ يعني بني ادم مثل السيارة، مرة يشتغل ومرة يطفى. شو انت صاير وردي امه صايرة صفراء. صفرة هي كركم. اقول لك يابا، انا جايك بشغله بروح ابيك بس ما تردني. شنو شغله ما اردك؟ اذا شغله بيها حظ بيها حظ، شغله ما بيها حظ لا اردك. لا لا، ابوك كل زين وياك. يلا. ايه تقول لي لا بروح ابيك. شغله مو قال لك اذا شغله بيها خير ما يقصر وياك. خوش يابا، حكي بيناتنا، انا موبايلك كلش عاجبني. عاش بيك؟ اطلب الكلى لا اطلب الموبايل. لا يابا، قصدي انا ال SIM card ما اريد اخذه انت، بس انا رايد الجهاز. ما ليش؟ انا تعلمت عليه، تعلمت على دقماته ونغماته وضحكاته، يعني ارقامه. يابا انا فكرت بمشروع صالون حلاقه نبيع بيه باروكات وبوستيجات، اي هن اثنيناتهم سوا واحد. اقول لك سامي، حدد بالضبط، هذا نسائي يا رجالي؟ رجالي. حلو، الشغلة جت على المرة. شلون؟ لا يعني قصدي اقول هذا ايش كثر يكلف، بس احنا شنو نجيب نموذج مال باروك اي البوستيجه وحده بس نجربها ونشوف التكلفة بعدين. لا يكون تريد تلبس باروكه. طبعا خليه شاب وحليو ومرتب، خليه يلبس بوستيجه، شنو يعني؟ الا البنات تصير عليك كباب يابا. اسكت لك، اسكت حكك. اذا ابوك لبس باروكه اني ما اقعد بالبيت ولا نني. يما شنو السالفة؟ لا تصير معقدة. انا معقدة؟ إيه؟ لك هو انا ما البس باروكه، انت شو تريد؟ نصير عرش بحق اللي يسوى وما يسوى؟ الولد بصراحة اقترح اقتراح كل زين، يعني خلينا نساعده نوقف وياه شكو وياه. ساعده، الله يثخن لبنكم، نسمع العيطات بعدين. شنو انت شاب مو طبيعي وشاب وردي، شاب كلاسيكي تموت، شنو هاي يابا؟ لو هيك البهات ما لهم ترى. الله. اقول لك اسويمي. ها يابا. اقول لك الواحد من بنت تخابره. اي. يعني شلون ينسق وياها؟ اول شيء نعم صوته. نعم صوته. اي مو صوته كأنه كوسة. يعني اول اي بس الو الو يعني هيك يعني. اي وثاني شيء يبيع وياه حبيات. حبيات شو يقول لها مثلا؟ يقول لها حبيبتي. اي انت حبي. قرصت خدودي. قرقص بخدودي. اي قرقص بخدودي. اي يابا ودعتي. اذا صاحب بنات بالنص انا وياك. انا وياك بالنص. اي على مود نطلع سوا، نروح ميت العاب، نروح واحد يعزم الله، يصير sport بيك شابه الله. سويمي؟ ها؟ شو اخذت راحتك؟ شنو يعني ابوي وصديقي؟ ابوك وصديقك شوية بس. يا تدري انت ابوي صار له يعني صار لك هواي عندي؟ هواي عندي، هذا ال 55 هسه من يلعب على ظهره، كم تقول ابوي؟ انت بزز؟ هذا الله افتر اليوم لازم القى باروكه. اي الباروكه ضرورية. اي هو هذا. هذا صالون بس مال بنات يمكن. والله بنت وياي شوف العيون، كان ماخذ لي حبوينيه تاجماني ما اشوف.